في أحد الغابات كانت السلحفاة بطيئة، بتسير ببطء شديد، وكانوا الحيوانات التانية دايما يضحكوا عليها. يا سلام، انتي أبطأ واحدة في الغابة. لكن السلحفاة ما كانتش مهتمة، وفضلت تمشي بخطواتها الصغيرة. في يوم من الأيام شافت طيور بتطير في السماء، وقالت لهم: يلا نلعب سباق. ضحكوا وقالوا: إزاي تعملي سباق وإنتي كده؟ لكن السلحفاة قررت إنها تكمل الطريق مهما حصل، وبعد مدة طويلة وصلت للهدف أول واحدة، لأن الطيور كان عندها مشاكل في الطريق بسبب الرياح. العبرة: مش مهم السرعة، المهم إنك تفضل مستمر في طريقك. لو عجبتكم حكاية السلحفاة اعملوا لايك وشاركوا في القناة علشان باقي الحواديت الجاية.